صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم على حسب التوقيت اللي كتشوفوا فيه لا فيديو. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى تكونوا واجدين باش نقراو الصفحه الثانيه ديال لوفغ Il était une fois un vieux couple heureux ديال الكاتب الكبير محمد خير الدين. كنعتذر على الصوت ديالي لاني مروحه. دونك نبداو. في لا فيديو اللي فاتت وقفنا فاش يعني بدينا كنهضروا على الشخصيه فين ساكنه هي والزوجه ديالها. يعني هما ان كوبل، زوجان عجوزان اللي ما عندهمش الاولاد وما عندهمش الذريه، اللي كانوا عايشين يعني بصمت بواحد السريه au milieu des familles nombreuses et bruyantes، يعني وسط عائلات كثيره وصاخبه اللي كدير صداع، يعني ما كتراعيش ما كتحاولش etc. L'homme avait longtemps sillonné le nord et même une partie de l'Europe, disait-on, à la recherche d'une hypothétique fortune qu'il n'avait pas trouvée. بمعنى أن هذا الرجل اللي هو بوشعيب جال، يعني دار بزاف، تجول بزاف في الشمال وحتى في واحد الجزء من اوروبا. يقال يعني ديزيتون، الناس كيقولوا د الفيلاج كيقولوا هاد الهضره هادي على ريشيرش دون هيبوتيتيك فورتون، يعني بحثا على واحد الثروه افتراضيه يعني مفترضه، ولكن نافي با تروفي اللي ما لقاهاش. Un sobriquet lui était resté de cette longue absence، يعني واحد اللقب بقالو اثر على اثر هاد الغياب هذا الطويل، ولات عنده واحد النوع ديال الناس كيلقبوه واحد اللقب هذا اثر هذاك الغياب الطويل ديالو فاش كان تيجول في اوروبا وفي الشمال ديال المغرب. بوشعيب كار il avait dû travailler à Mazagon، دونك كان خاصو يخدم في مازاغون الا شفتو في الاخر ديال لوفغ هنا. مازاغون هي مدينه الجديده في هذيك ليبوك، هذا الاسم ديال مدينه الجديده في ديك الفتره. De la femme on savait peu de choses, sinon qu'elle venait d'un village lointain, d'une autre montagne sans doute. يعني بالنسبه للزوجه ديالو المراه ديال بوشعيب ما كناش كنعرفوا عليها الا شويه د الحوايج، بحال انها جايه من واحد يعني واحد البلده او واحد القريه بعيده اللي كاينه في واحد الجبل بدون شك. Depuis son retour au pays, بوشعيب n'était plus tenté par le nord، يعني منين رجع للبلاد ديالو بوشعيب ما غراهش الشمال، يعني لم يعد يغريه، ما بقاش كيعجبو يعني يمشي للشمال. Il ne voyageait plus que pour se rendre à tel ou tel موسم annuel comme celui de سيدي حمد وموسى، يعني ما كانش كيسافر الا بغى يمشي يزور شي موسم، يعني المواسم سنوية بحال الموسم ديال سيدي حمد وموسى. Et il ne ratait jamais le souk hebdomadaire، يعني ما كانش كيفلت السوق الأسبوعي où il allait à Dodane tous les mercredis. هاد السوق كان كيمشيلو على الظهر ديال الحمار ديالو كل أربعاء. Un âne timide est bien mieux traité que les baudets de la région. هاد الحمار ديال بوشعيب كان يعني كيحشم، تيميد، حشومي سي اون بو دير سا، وكان كيعاملوا مزيان بوشعيب بارابور يعني الحمير ديال هذيك المنطقه، يعني الناس ديال ديك المنطقه كانوا ما كيعاملوش الحمير ديالهم بحال كيف ما بوشعيب كان كيتعامل معاه مع الحمار ديالو مزيان. Il n'était jamais puni، يعني عمر هذاك الحمار ما تعاقب، يعني ما بوشعيب ما تعاقبش الحمار ديالو، ما كيضربوش etc. Son maître y tenait comme un enfant et il le disait crûment aux persécuteurs des bêtes، يعني المعلم ديالو لو ماتر اللي هو بوشعيب كان يعني مرتبط به بحال كيما كنرتبطوا باش الطفل ديالنا، وكان كيقولها بواحد النوع ديال يعني الفظاظه، يعني كيقولها لهم بواحد يعني قصوحيه. الناس اللي كيضطهدوا لي بيرسيكوتور هما الناس اللي كيضطهدوا الحيوانات، كيعاملوهم يعني بواحد المعامله خايبه.
Ce gentil équidé en imposait aux autres ânes qu'il savait mettre au pas si nécessaire durant les battages de juin, lors desquels on assistait à des bagarres mémorables. يعني هاد بالنسبة لبوشعيب راه ماشي ما كيعتبروش حمار، إكيدي بمعنى يعني فرس، وكيلقبوه عاوتاني كيعطيه يعني واحد الصفة ديال الإنسان سو جونتي إكيدي. هاد الفرس الظريف كان كيفرضوا على الحمير الاخرين لانه كانت عنده واحد الحاجه مميزه، هو انه كان في الموسم يعني في الفتره ديال الدرس اللي هي لي باتاج كان كيعرف دوك الخطوات ديالو، يعني عنده واحد الخطوات مميزه اللي كتخلي ان داك الدرس كيكون يعني دو بون كاليتي مزيان. الدرس يعني في ديك الفتره اللي كيكونوا يعني الفلاحه كيحصدوا ابري خصهم يعني يفرقوا ما بين الحبه والتبن ديالها. دونك باش هذيك المساله تكون يعني مصايبه بطريقه اللي هي مزيان تيجمعوا واحد المجموعه ديال الحامير، ودوك الحامير خصهم يبقاو غاديين كيتمشاو على داك الحبوب هذيك باش تفرز الحبه على التبن. هذه العمليه هذه كتسمى لو باتاج. Donc de juin, lors desquels on assistait à des bagarres mémorables entre animaux rendus fous par les grosses chaleurs ou par le rue que favorisait le nombre. يعني في هذيك الفترة ديال الباتاج كانوا الناس ديال يعني القبيلة ولا لو فيلاج كي اسيستيو، يعني كيشاهدوا واحد نوع من الشجار ما بين هذوك الحمير، واحد الشجار لا ينسى من هذوك الحمير اللي كيوليو يعني بحال غوندو فو، يعني بحال كيحماقوا. اللي شنو اللي كيخليهم يحماقوا هي واحد الحراره كتكون عندهم في الذات ديالهم كتجيهم في ديك الفتره ديال لو غو هنا بمعنى يعني لا كوبلمون، التزاوج ديال الحيوانات، وهذا التزاوج هو اللي كيخليهم يعني يحافظوا على السلاله، يعني حمير كينتجوا يبرودويز دوطخ، يعني كيولدوا حمير وحدين اخرين. بوشعيب était un fin lettré، يعني بوشعيب كان رجل متعلم، il était instruit يعني نقدروا نقولوا كاع مثقف. il possédait des vieux manuscrits relatifs à la région، يعني كان كيمتلك واحد المخطوطات قديمة عندها علاقة بالمنطقة، et bien d'autres grimoires inaccessibles à l'homme ordinaire، وحتى عنده واحد النوع من المخطوطات غير يعني نقدروا نقولوا لها مكتوبة بطريقة غير واضحة بحال الطلاسم سي اون بو دير، وما يقدرش الانسان العادي اللي ما قاريش يفهمها. Il fréquentait assidûment la mosquée، donc كان ديما كيمشي للجامع يعني بانتظام، assidûment يعني بانتظام باستمرار. ne ratait pas une seule prière، وما كانش كيفلت حتى صلاة وحده. Il était aux yeux de tous un croyant exemplaire، يعني بالنسبة للناس ديال الفيلاج كيبان لهم في عينيهم أنه هذا مؤمن، يعني كان مؤمن يعني قدوة الإيمان، إنسان مؤمن qui devrait nécessairement trouver sa place au paradis، يعني بالنسبة لهم هذا الإنسان هذا اللي هو بوشعيب خاصو تكون عنده البلاصة ديالو في الجنة. Il tenait la comptabilité de la mosquée sur un cahier d'écolier vert، يعني هو اللي كان شاد قابط هذا يعني الحسابات ديال الجامع، ودوك الحسابات كان دايرهم في واحد الدفتر ديال ديكولي يعني ديال المتمدرس التلميذ، وهذا الدفتر خضر. Les biens de la mosquée à savoir les récoltes allaient au فقيه en exercice، يعني جميع لي بيان الممتلكات ديال المسجد اللي فيهم المحصول لي ريكولت يعني aller au فقيه en exercice، كان كيشدهم الفقيه اللي تيكون اون سيرفيس يعني في الخدمه ديك الساعه. الفقيه يعني حنا عارفين كنا شنو هو العمل ديال الفقيه، يصلي بالناس، يعطي الخطاب ديال نهار الجمعه، ويحفظ القران للوليدات الصغار. دونك هادوك اللي بيان كانوا كيمشيو لهاد الفقيه. اون ايتي لو ليجيتيم بروبريتير، يعني كان هو المالك الشرعي ديال هاد لي بيان هادو ديال هاد الممتلكات. à la communauté de semer, labourer etc، يعني المجتمع الناس القبيله هما اللي كان خصهم يعني يزرعوا ويحرثوا دونك etc. هنايا غادي فوالا غنحبس هاد لاباج هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا، وعاوتاني كنستسمح منكم على الصوت لانني مريضه شي شويه. دونك على بروشين.